ومرحبا بكم اليوم في تكناف باش نكون معاكم سيزون كامله من تكناف ليميسيون اللي باش تخليكم على باج وما تفوتكم حتى اكتواليتي. كالعاده حاضرين معاكم اليوم بكل ما هو جديد في تكنولوجي. كيما العاده كل ما هو جديد تلقاو معنا شاك سامدي. البدايه باش تكون مع تك نيوز وين باش نتعرفوا مع بعضنا على اخر اخبار تكنولوجي في تونس وفي العالم. Apani, une société spécialisée dans l'analyse de données mobiles. بمناسبة fin d'année de 2019, حابت تعمل statistiques pour la liste des applications les plus populaires des 10 dernières années. ما نتفاجئوش كيف نلقاو الفيسبوك والماسنجر occupent les premières places des applications les plus téléchargées. Les réseaux sociaux et communication سيطرين على الكلاسمون خاطر نلقاو بعضهم في الترتيب الواتساب، الانستغرام، سناب شات وسكايب et TikTok زيدا دخل في الكلاسمون grâce à leur popularité en Chine. Du côté des jeux, la première place نلقاو فيها Subway خاطرها معروفة برشا في الهند. من بعدها نلقاو Candy Crush Saga, Temple Run 2, My Talking Tom, Clash of Clans و Angry Birds. مازلنا مواصلين في نفس الكونتكست خاطر مازلنا نحكيو على تكنولوجي دونك اون بو با راتي لو ميور اسباس بوليفالون اللي عندها بلوس دان نوم اللي حالت في المرسى وبريسك ان موان في سوسة مول. البلاصه اللي يستحقها كل مغروم بالثقافه والتكنولوجي. مشينا سيغ بلاس وصورنا نمشيو نشوفوا ما بعنا الفي تي ار فناك. Bonjour à tous, Hana Kodem Fnac Tunisie, une franchise française qui a été ouverte le 27 décembre 2018 ici à la Marsa. Haya Maria نشوفوا شو عندهم. خلطة سحرية بين ثقافة ou technologie, le point fort de la Fnac Tunisie, le grand espace dédié aux livres, plus de 30 000 titres disponibles. Les maghroumines, les télévisions, les appareils photo, les smartphones, les ordinateurs, les accessoires et les jeux vidéo, le choix est également varié. واللي يميز اسباس فناك عملوا بلاصه وين تنجم تاخذ قهوه وتقرا كتاب. عسلامة. مرحبا بك. عايشك. Les produits commercialisés sont la partie téléphonique, on a la partie informatique avec les ordinateurs, on a tout ce qui est son et enceinte, on a la partie photo, on a la vente des téléviseurs aussi avec de toutes les tailles et la partie gaming avec les consoles et les jeux commercialisés. عسلامة، مرحبا بكم في فناك تونسي. باش نحكيو على البرودوي الجديد نتاعنا سامسونج جالكسي A30 اس. كما نعرفوا سامسونج شاك اني تجيب لنا بانوفاسيون جديده. هكاك عملت لنا التليفون هذايا باش نلقاو ليكرون تاعو 6.4 بوس اتش دي بلس اون سوبر اموليد باش يعطينا لي كولور بلو فيف بلو ناتوريل. ما ننساوش سون ديزاين اليغون معناتها نلقاو ان افي هولوغرافيك pour avoir une prise en main plus agréable en ligne. ماناش في البلاتو اما قدام لا فوار نتاع سيب تيليكوم qui est ouvert du 24 au 29 décembre. سيب تيليكوم 2019 ما نسيتش الجيمنج هذاك علاش انه زا مي à disposition le tournoi Free Fire Tunisian Cup. شوفوها tout de suite avec Tech Gaming. انا والله اليوم انفيتي من عند حشيش وكاميرا على خاطرني انفلونسور. ايفينمون كانت منظمه على الاخر ما فيها حتى شيء غلط. بالطبيعه في المستقبل باش نكونوا نصلحوا في برشا حوايج وكل. اول حاجه فما كادو باش تعطاه هذا ما غير يربح ولا ما يربحش، جوست في الايفينمون يجيب اكثر واحد كيلات، يعني عمل اكثر كيلات في يربح ام بي سي جيمر. ومن بعد بالنسبه اللي باش يربحوا بالتوب 1 توب 2 توب 3 مقسمين عندنا برشا دي كادو. كيما مثلا الاول باش ياخذوا 4 تليفونات، باش ياخذوا 20,000 كعبه ديامون هذوما في الجو، فلوس ما في الجو تعملوا بها في الجو باش ياخذ. من بعد باش يربحوا الديامون فما دي كاسك دي اكسسوار انفورماتيك باش حاجات يعني باش يربحوهم. التورنوا الجاي اللي هي ممكن تكون بعد 4 شهور ولا 5 شهور
بطولة العالم يمكن تكون في جاكرتا ولا في البرازيل. ان شاء الله تشارك ايكيب من تونس تربح وتترشح انها تمشي للريو دي جانيرو او جاكرتا. نمشيو توا notre découverte pour cette semaine espace Darty ونجمو نلقاو فيها دي مارك اكسكلوزيف باكثر تفاصيل. نشوفوا الفيتار. مرحبا بكم، جانا لكم اليوم في ادريس جديده Darty. Darty est une marque française spécialisée dans l'électrodomestique et qui a également ouvert ses portes le 28 décembre 2018 ici à la Marsa. أي ما نطولش عليكم، خلينا نمشيو نعملوا طلة. Marhaba bikoum fi Darty. Ça fait une année qu'on s'est lancé sur le marché. En fait, c'est le premier magasin spécialisé en Tunis qui fait presque 1000 mètres. Fi Darty, on fait presque des produits locaux, on des produits imports tels que Electrolux, Proline, Liber, des marques exclusives à Darty اللي صعيب شوية باش نلقاهم أيضا. وكيما كنا نسمعوا دي مارك اكسكلوزيف سي ديفيسيل باش نلقاوهم في بايس اخرين باسواق معقوله. عالم جيمنج عالم كبير، هذاك علاش اورانج عملت ايفينمون سبيسيال جيمنج شو للي جيمر اليوم لو 14 ديسمبر 2019 باش نشوفوا اكثر تفاصيل مع الفيتار. عسلامة، صباح الخير الناس الكل. احنا اليوم في بالي دي كونغري، اليوم اورانج عامله ايفينمون سبيسيال جيمنج شو. هاي ما نطولش عليكم برشا، نمشيو نشوفوا مع بعضنا شو عندهم. le 14 ديسمبر الحدث نلقاو في قصر المؤتمرات أورانج جيمنج شو، أكبر عرض للجيمنج لأول مرة في تونس مع الدورة الثانية المسابقة الإفريقية أورانج سبورت اكسبيرينس. Orange, nous avons lancé depuis 2017 plusieurs tournois في l'e-sport. واليوم لأول مرة معناتها في تونس باش نعملوا le premier grand événement de gaming اللي هو الأورانج Gaming Show avec un pool prize de plus de 70 000 dinars. البول برايس اللي هو معناتها les gains اللي باش يربحوهم les joueurs الكل في les différentes disciplines. عندنا معناتها les joueurs من كل بيي دافريك اللي عملوا لي سيليكسيون نتاعهم وبعثوا لي ميور جوار نتاعهم باش لتونس باش يعملوا كومبيتيسيون. عندنا دي بيي كيما السنغال، كاميرون، كوت ديفوار، المغرب، مدغشقر. دونك سي ان بو لا كوب دافريك في تونس في الاورانج جيمنج شو. العرض باش يكون 14 و 15 ديسمبر اللي باش يضم لي جو المعروفين في تونس كيما لول، فري فاير، ستريت فايتر والبرو 2020. ومازلنا في العالم الجيمنج، سيت فوا المبادرة كانت من ترجي رياضي تونسي، أول فريق في تونس يكون فريق الجيمنج. خلينا نفهموا أكثر مع تصريحات مسؤولين الفريق. الترجي الرياضي التونسي كي نقولوا الترجي نقولوا الحضاره، نقولوا التاريخ، التتروات من الفوت للهاند للباسكيت وبرشا رياضات فرديه وجماعيه متنوعه.
الترجي الرياضي التونسي قدمت خطوة كبيرة للتجديد والتقدم وين دخلت العالم الجيمنج، وهكا تكون أول جمعية عملت إيكيب جيمنج في تونس. احنا توا قدام بارك حسين بالخوجة باش ناخذوا أكثر تفاصيل. فكرة بدات عندها مدة، وهي جزء من برنامج المئوية للترجي الرياضي التونسي. احنا تبنيناها على مستوى الترجي الرياضي، انه باش نبعثوا المنظومة الجديدة نتاع الالعاب الالكترونية، باش نبعثوا فرع داخل النادي. قاعدين عندنا دي اسباس نحضروا فيهم لي جون جوور في التريننج نتاعنا اترافيغ لي بارتنير نتاعنا، والا احنا زدنا ان شاء الله قاعدين نحضروا في بروجي باهي. احنا في مدينة الثقافة. الترجي الرياضي التونسي حلت باب الانتدابات وفرصة الانضمام للفريق. كالعادة فريق تكنوف كان حاضر وين واكبنا الحدث واللي هو تورنوا فيفا 20. رامي بها من صغري العالي واللي بوجي نقوين عليها. احنا اليوم متواجدين في مسابقه تنظمها جمعيه الترجي الرياضي التونسي بهدف اختيار اللاعبين نتاعها في اختصاص فيفا 2020. اللاعبين هذوما باش يتم اختيارهم باش يربحوا التورنوا هذا، باش يكونوا هما ممثلين الترجي الرياضي التونسي ضمن البطوله الوطنيه ان شاء الله باش نشأوها مع الترجي الرياضي التونسي ومختلف الجمعيات المنضويه للجامعه التونسيه للرياضات الالكترونيه. تنظيم محكم واجواء اكثر من رائعه، لي جيمر لعبوا بكل تركيز والاجدر هو اللي فاز. وتقمص زي الترجي الرياضي التونسي في عالم الالعاب الالكترونيه. بالرسمي عطيت فرصه كبيره ياسر، اكثر من 200 جوار فما تو معناتها شاركوا ومازالوا باش يشاركوا، ونحن الاربعه ربحنا ومازالوا زوز اخرين. قلت اللي فما برشا كونكورونس، برشا عباد ملاعبيه، لكن ما ربحناش طرح ولا زوز، ربحنا 6 طراح، دونك نستحقوا باش نشاركوا الترجي الرياضي التونسي. نشكر برشا ليكيب تاع ترجي سبورتس، هي اللي عطتنا معناها الفرصه هذه اللي باش معناها باش نوليو دي جور برو وتعطينا لوبورتونيتي باش نشاركوا في دي كومبيتيسيون ناسيونال وانترناسيونال، وان شاء الله نوعدوهم اللي احنا باش نشرفوهم. ديزاماتور فما برشا، بروفيسيونيل فما رحت معاك دي ادفيرسير معناها كاسين كنا نتصور روحي عادي ما نربحهمش، اما لكن الحمد لله يا ربي يرفع. فما بالحق ملاعبيه البارح كبار برشا ظلموا، وان شاء الله باش نعطيهم شونس اخرى على حد. فما ملاعبيه صحيح ما وصلوش للفينال مي لوغ نون قعدوا في الليست وبالحق عندهم بوتنسيال كبير وراهم سيبلي منا برشا وينجموا حتى يدخلوا في التيم ما يعرفوش على روحهم وقتاش نكلموهم.